السلام عليكم، يعطيكم العافية. اليوم إن شاء الله راح نشرح المحاضرة الثانية من مساق تحرير الصوت والفيديو رقميا. هنكمل في جزئية الصوت في برنامج الأدوبي أوديشن. راح نحكي أول شغلة عن مواضيع المحاضرة. أول حاجة رح نعرفها أو رح نتعلمها في البرنامج إني أنا كيف لما أفتح واجهة البرنامج بدي أعمل. أخذنا المحاضرة الماضية كيف أن بدي أضيف المقطع الصوتي أو أعمل استيراد للمقطع الصوتي أو إني أسجل مقطع صوتي جديد وأعدل عليه. اليوم إن شاء الله رح نتعرف كيف بدي أعمل فيد إن وفيد أوت للصوت في واجهة الفورم أو الويب فورم عفوا. شو يعني فيد إن وفيد أوت؟ يعني ما بدي الصوت يبدأ عندي بشكل عالي، يعني يبدأ الصوت عندي تدريجيا ولما يخلص ما يخلص فجأة ألاقي في كتك في الصوت والصوت كيف اختفى عندي فجأة. بنلاحظ في كل المقاطع الصوتية اللي بنشوفها على التلفزيون أو على الراديو أو على السوشيال ميديا بشكل عام، الصوت في الآخر بيحكوا بفيد أو بصير في فيد. إيش يعني فيد؟ يعني فيد أوت، يعني إنه خلص بطريقة من العالي المنخفض، وبيبدأ من المنخفض بيبدأ يعلى شوية شوية عشان بس دان المستمع تكون عارفة إنه المقطع قاعد بيبدأ أو المقطع قاعد بيخلص. تمام، هذه مفهوم الفيد إن والفيد أوت للي ما بيعرف شو يعني فيد إن وفيد أوت. تمام. رح ناخد أو رح نشرح واجهة المالتي تراك كلها. شو يعني مالتي تراك، كم تراك فيها، وكيف أسجل الصوت على واجهة المالتي تراك. أخذنا المحاضرة الماضية كيف أسجل الصوت على الويب فورم على واجهة الويب فورم. المحاضرة هاي رح ناخد كيف أسجل الصوت على المالتي تراك أو على واجهة المالتي تراك. رح نفهم شو يعني مؤثر صوتي اللي هو اس اف اكس اكس عفوا اس اف اكس. هذا المؤثرات الصوتية بتكون بهذا الشكل دائما، اللي هي بتكون زي مثلا صوت لما حدا مثلا يعمل حاجة نجح مثلا بشغلة بزقفوا له. حدا مثلا لما يصير في جيم اوفر مثلا باللعبة بيطلع مؤثر صوتي، هذا مؤثر صوتي. جبت يعني مجموعة من المؤثرات الصوتية رح نتعلمها إن شاء الله ونعرف شو يعني مؤثر صوتي. لما يجي حدا يحكي لك أو يحكي لك حط هنا مؤثر صوتي، كيف أنا بدي أشتغل عليه. رح نتعلم كيف نعمل إزالة للنويز من أي مقطع صوتي بأكثر من طريقة. شو يعني نويز؟ لقيت أنا مثلا كنت بسجل صوت أو مقطع صوتي وكان في عندي صوت مروحة عالي كتير، أو في صوت ناس في الخلفية أو في الباك جراوند عندي صوتهم كتير عالي. بقدر إني أنا من خلال برنامج الأدوبي إديشن إني أنا أشيل هذا الصوت. واتفقنا من قبل لما حكيت لكم لما أنا بدي أبدأ أسجل مقطع صوتي بدي أحاول ما يكون عندي هذه الضوضاء، بس أنا إذا لابد وصار عندي تسجيل كنت مضطرة إني أسجل في هيك مكان في نويز أو في ضوضاء، بدي أضطر إني أنا أشيل هذا النويز من المقطع الصوتي. طبعا قد ما شلت النويز مش حيكون زي مقطع أنا مسجلاه من غير نويز وكله أموره تمام. يعني صح بأوصل لنتيجة حلوة أو نتيجة كويسة، بس مش زي لما أنا أشتغل على مقطع أصلا مسجل بطريقة صح. تمام. رح نعرف كيف بدي أعمل إزالة للنفس وحذف الأخطاء. أخذنا المحاضرة الماضية كيف بنعمل سايلنس للنفس. رح ناخد برضو على واجهة المالتي تراك كيف أنا بعمل سايلنس أو ميوت لأي مقطع صوتي عندي، أو عفوا لأي جزء من المقطع الصوتي أنا ما بدي إياه. حنتعرف على الأدوات اللي موجودة في البرنامج ونعرف شو بتستخدم او لشو بستخدمها. الفيد ان والفيد اوت عشان بس نكون شايفين هذا اللي هنا المربع اللي جاي نصه رمادي ونصه اسود، هذا الفيد ان. لما اجي انا ابدا المقطع هذه في واجهه الويب فورم، وهنا عندي الفيد اوت. هلا رح نتعلم كيف نستخدمهم. شرح واجهه المالتي تراك. هاي المالتي تراك بيقول لي من خلالها يمكننا انا هاي الاشياء السلايدات بس بحطها لا يعني بس انه اكون ماخذه يعني تاخدوا هيك فكرة شو الأشياء اللي راح نشرحها. أما هذا كله راح ينشرح عملي هلقيت إن شاء الله في المحاضرة. من خلالها يمكن اللي هي المالتي تراك يمكننا دمج أكثر من مقطع صوتي وعمل مكساج يعني بدي أعمل بينهم مونتاج أو بدي أعمل بينهم إنه أطلع ميكس بين الصوت والموسيقى، الصوت والساوند إفكت بكل سهولة. أيضا يمكن التسجيل عليه. طبعا حنعرف كيف بقدر أنا أسجل على الصوت، وإضافة مؤثرات صوتية وموسيقى وانتقالات وتسمية المسارات وإضافة تأثيرات على كل مسار أو كل مقطع صوتي. رح نعرف شو يعني كلمة تأثيرات، شو يعني انتقالات، شو يعني مؤثرات صوتية، شو يعني موسيقى. طيب، أنا جبت من كل يعني مفهوم هدول، من كل مفهوم من المفاهيم هذه اللي هنا نماذج رح نشوفهم واحدة واحدة ونعرف شو يعني تأثيرات، شو يعني انتقالات، شو يعني موسيقى، شو يعني مؤثرات صوتية، شو الفرق بينهم. تمام.
إزالة النويز المقطع الصوتي، في عندي من قائمة effect، في عندي العديد من الإفكتات رح نستخدمهم أو نشتغل عليهم واحدة واحدة. بس اليوم رح نشتغل أول شغلة أو أول حاجة أنا بستخدمها أو بحتاجها في المقطع الصوتي قبل ما أبدأ أحط عليه أي إفكت من الإفكتات الموجودة عندي هنا، اللي هو أشيل النويز أو الضوضاء منه لو موجود عندي. تمام. فبقول لي يمكننا من خلال البرنامج إزالة أي ضوضاء بأكثر من طريقة من خلال قائمة effects. رح ناخد هاي الطريقة إن شاء الله، رح ناخد أكثر من طريقة. حنتعرف على الأدوات ونعرف لشو بتستخدم. بقول لك يوجد في البرنامج زي أي برنامج من برامج أدوبي، في عندي عدة أدوات يمكن أن بستخدمها عشان أعمل عمليات التحرير. شو يعني تحرير؟ تحرير يعني أنا بدي أعمل تعديل على مقطع الصوتي أو أي مقطع صوتي عندي. طيب خلينا نفتح البرنامج مع بعض. هاي البرنامج مفتوح عندي. هاي الملف اللي راح يكون معكم المحاضرة السادسة. في عندي خلفيات موسيقية، في عندي مقاطع صوتية، في عندي مؤثرات صوتية، في عندي تمارين. تمام. نبدأ أول شغلة نفهم شو يعني مؤثرات صوتية. إيش يعني مؤثر صوتي؟ المؤثر الصوتي هي اللي بتكون عبارة عن مقطع كتير قصير أنا بحطه بين الكلام والكلام. خليني أفتح بس كم مقطع صوتي من هدول ونشوفهم. هدول أنا يعني تقريبا جمعتهم من أكتر من مكان. طيب هاي مثلا صوت الباب مثلا. تمام، سمعنا الصوت. طيب خليني أجيب غيره. طبعا المقطع الصوتي بيكون كتير قصير. خلينا ناخده مع البرنامج، بيطول عندي بس يفتح. خليني مثلا اخد هذه هنا، هاي مع البرنامج. طيب هي عندي انا الملفات كل لها علاقة بالمؤثرات الصوتية. هذه بالنسبة للمؤثرات الصوتية. لو انا اجيت على صوت فقاعة طبعا بدي اخد ملف MP4 على البرنامج، بياخده بحط لي اياه. بحط طبعا الفيديو هنا بس انا بستخدم بس الصوت من هنا. طبعا سامعين الصوت هذا؟ هذا مؤثر صوتي احنا بنقول عنه. تمام. خلينا اطفي هذا بس. طيب وهاي بيقول لي أفضل 50 مؤثر صوتي. خلينا نجيب 50 مؤثر صوتي من هدول نشوف إيش يعني مؤثر صوتي. شايفين كل هدول؟ إذا أنا بلاحظ الويف فورم أو شكل الموجة مختلفة من واحد لواحد. خليني أفتح. هذا مختلف. هم. هذا واحد تاني صوت مثلا تكة الكاميرا. صوت إشعار الجوال مثلا. طيب هذه الأشياء أو هذه التجميع من المؤثرات الصوتية أنا ما بستخدمها مع بعض. يعني أنا حسب اللي بحتاجه. مثلا والله أنا شغالة على مقطع مثلا بيحكي عن الرسائل أو بيحكي عن السوشيال ميديا، ممكن أستخدم منهم كم واحدة. مثلا ممكن صوت تكة الجوال. لو أنا مثلا بشتغل على مقطع في ناس بتحكي وفي حدا حكى إشي مثلا أنا بدي أشيل كلامه، ممكن أخذ جزء من هذا مثلا. هذا ممكن أستخدمه مثلا للعبة معينة. فأنا هذا المقطع هو عبارة عن تجميع مؤثرات صوتية أنا بقدر أستخدم أو آخذ اللي أنا بدي إياه. طبعا من خلال إني أنا مثلا أجي أحكي له نسخ. هاي كنترول سي مثلا أخذه على مقطع جديد، أحطه لحالي في مقطع جديد. طيب شوفوا لو أنا عملت هنا مثلا، خليني أجيب واحد أقصر. أي هذا المقطع مثلا أنا بحتاجه. بدي أقول له كنترول سي وأجي عليه هنا إيش أقول له بيست أو كوبي تو نيو. إيش يعني كوبي تو نيو؟ انسخ لي إياه على واحد جديد. شوفوا صار عندي مؤثر صوتي واحد اسمه untitled يعني شيء غير معنون أو يعني ملف بدون اسم. في مين اللي أنا المقطع الصوتي اللي أنا بدي إياه اللي عجبني من كل المقطع هذا. طب بدي أرجع للمؤثرات ال50 اللي عندي، برجع هنا بلاقي حالي عليهم بتنقل بينهم. اللي مضوى باللون الأزرق هذا اللي هو الملف اللي أنا شغال عليه.
بدي أرجع على هذا ضغطتين. طول ما هو على نجمة هنا معناه إنه هو غير محفوظ، يعني مش محفوظ البرنامج عندي، مش محفوظ الملف هذا كملف. لو ضفيت البرنامج مش حلاقيه ولا بمكان. طب كيف بدي أحفظه؟ أخلي بس المقطع هذا الصوتي عندي لحاله في البرنامج، كنترول شيفت اس، حفظ سيف از كملف، او كنترول اس لانه مش محفوظ قبل هيك. باجي بقول له مثلا والله حط لي اياه مثلا براوس، هاي مثلا هاي في المحاضرة السادسة. بدي احكي له مثلا جاهز، هاي بدي اقول له مؤثر صوتي واحد مثلا. تمام، واقول له هنا سيف، واختاره بدل ما هو ويف اقول له بدي اياه ام بي 3 عشان ام بي 3 حجمها شوية اقل، واقول له هنا اوكي. بقول له اوكي نيس. لو انا اجيت عندي هنا على المحاضرة السادسة بقول له جاهز، حلاقي عندي المؤثر الصوتي لحاله في ملف أنا زي ما حفظته. طب بس مدته المقطع اللي أنا قصيته وحكيت له كوبي تو نيو، يعني انسخ لي إياه، أخلص المقطع الصوتي. تمام، فهيك أنا بقدر أجمع ملفات صوتية أنا بدي إياها. نرجع على المؤثرات الصوتية. المؤثرات الصوتية هي موجودة عند كل اللي حابة، اللي حاب يعني يشوفها أو يستخدمها. دايما بتكون اسمها اس اف اكس. تمام، هيك بالعادة بيكون اسمها اللي هي ساوند افكت. لأنه الملف هذا فيه أشياء ناقصة بكملها إن شاء الله. تمام. طيب هاي هي مقاطع صوتية، اللي هي المقطع أنا بكون مثلا في عندي مقاطع صوتية في مسجلة في إذاعة، في التلفزيون، في أماكن زي اللي أخذناها المحاضرة اللي فاتت، في تقرير، في مطلوب، في عندي موسيقى. خلفيات موسيقية هي عبارة عن موسيقى أنا عندي موجودة، وهي اللي أنا بشتغل عليها. هي في خلفيات موسيقية هذه يعني تقريبا يعني مجمعة بشكل كثير حلو. مثلا عندي في أحداث قصص وروايات في إلها موسيقى معينة. لو أنا شغالة على فيديو آه، أو مقطع صوتي للموسيقى، كوميديا، إشي مضحك، هدوء، استرخاء، في عندي مقاطع صوتية. الخلفيات الموسيقية هاي يعني مقسمة حسب ال- الموضوع. موسيقى أكشن، هاي كل إشي موجود عندكم للي عنده. هاي مثلا موسيقى الأخبار، خلينا ناخدها على البرنامج مثلا. خليني أشغل. طبعا أنا بشغل على مسطرة أو من خلال إني أعمل سوري. أنا هيك سجلت صوتي، هاي كنترول زد. سجلت لو أنا واقفة على موسيقى وضغطت هنا معناها بحكي له سجل ريكورد صوتي فوقها. أنا ما بدي أعمل هيك، عملت كنترول زد. طيب شوفوا هنا، لو أنا إجيت على أول الموسيقى وشايفين هذه الفيد إن والفيد أوت، نبدأ نطبق في المواضيع المحاضرة. عملت له من هنا فيد، شوفوا كيف بتصير المقاطع أو عفوا الأمواج. طبعا الفيد إن ما بتيجي هالقد، بكبر على الآخر أجزاء من الثانية. اسمعوا، يعني بتبدأ معي شوية شوية بعدها بتصير تعلى. طيب بدي أخلصها. طبعا هي مخلصة لحالها، عاملينها صوت. بدي أخلص هيك مثلا، بديش تخليها تخلص هيك، بدي تخلص بفيد أوت على الآخر. خليني أسمع. يمكن أضبطها أكتر كمان. لاحظنا كيف خلصت عندي شوية شوية. تمام. طيب هذا بالنسبة للفيد إن والفيد أوت في البرنامج عندي. طيب خلينا نشتغل على المالتي تراك. بدي أجيب المالتي تراك هنا وأقول له هاي سيشن واحد مثلا، أو تيست، سوري، هاي تيست 6. وأقول له هنا أوكي. هاي السامبل ريت عندي 48,000 والبيت ديبث عندي 32 وعندي ستيريو. بدي أقول له هنا أوكي. هاي قائمة المالتي تراك. في أنا عندي التراك الأول، لو أنا إجيت قلت له هنا بدي أسمي هذه مثلا الفويس أوفر في أو مثلا، هاي بدي أسميها ميوزك. هاي المسارات، هذا مسار واحد، هذا مسار اثنين. بالإنجليش بنحكي عنه تراك، في العربي بنحكي عنه مسار. تمام. طيب شايفين هنا حرف الأم؟ إيش معنى حرف الأم؟ لو أنا إجيت هنا مثلا قلت له هات لي، خلينا نجيب مقطع صوتي. هاي تقرير أزمة الكهرباء، بدي أحطه هنا. وجيت عملت أم وشغلت. إيش عمل الأم؟ أم يعني ميوت، بأكتمه. في عندي حرف الأس. حرف الأس بقول له
اكتم كل إشي ما عدا هذا الإشي. يعني لو أنا عندي مثلا هنا هاي أوكي، هاي مقطع وهاي مؤثر. طيب أنا أقول له ما تورجينيش هذه بعد هيك، وهاي مؤثر وهاي مؤثر وهاي موسيقى إخبارية. اشتداد الحصار الصهيوني طيب أنا بدي أسمع بس تقرير أزمة الكهرباء من غير هذا كله، وما بدي أروح على هذه أحكي لها ميوت وميوت وميوت. لو أنا عندي 20 وحدة تحت بروح إيش بحكي له؟ اعمل لي حرف الأس. فمع اشتداد الحصار مجرد ما فعلت حرف الأس هنا معناه إنه أنت اعمل كله ميوت ما عدا اللي أنا فعلت فيها حرف الأس. تمام. طيب لو أنا إجيت هنا هاي ديليت وفعلت حرف الآر هنا وعملت هنا إنها تمشي. الصهيوني بسم الله. بدأت يعني أنا فعلت الآر هنا وبديت أسجل. تتكشف تفاصيل حيصير الحكاية، يسجل كل فالاحتلال الكلام فارض اللي أنا بحكيه، الحصار لا يتحمل وبنفس المسؤولية الوقت هذه المرة حيسجل من وحده، وين؟ بل من هناك فوق. من يساند. خليني أعمل ميوت هنا واسمع. بديت أسجل. حيصير يسجل. لا هو بس أخذ الصوت اللي فايت عندي من المايك، لأني أنا حاطة مايك عندي وقايله له إنه خذ بس الصوت اللي بيطلع من المايك بغض النظر إيش شغال عندي هنا. هو بس بياخد الصوت اللي طالع عندي من المايك اللي تحت الهيدفون. تمام. طيب خليني أوقف طبعا طول ما أنت مفعل الآر هنا هو بيعطيك الليفل هاي يعني بقول لك لحد وين الصوت عندك في البرنامج. تمام. بدي أوقف الآر. الكلام اللي أنا خلص. لما بتسجل أو بسمع من هنا هاي ميوت. شلت الميوت هذا عنها. الظلام من جديد حيصير يسجل لتغرق كل به الكلام اللي أنا غزة. بحكيه. خلينا نحذف هذه. طيب بدي أفعل التسجيل يسجل على التراك هذا والتراك هذا. بفعل الآر هنا والآر هنا. مجرد ما أضغط على الآر فمع اشتداد الحصار الصهيوني حيصير فمع يسجل اشتداد كلامي. الحصار خليني أطفي هذه بس وأبدأ أسجل. طيب اليوم إن شاء الله بدنا نشرح المحاضرة السادسة من مساق تحرير الصوت رقميا. بتمنى الجميع يركز معي. رح نحكي فيها عن تعديل الصوت. طبعا أي شيء أنا بحكيه قاعدة طول ما انفعل عندي الآر والآر هنا حيضلوا يسجل على التراكين هدول. مجرد ما أوقف، مجرد ما مثلا أضغط مسطرة أو أضغط على الآر بوقف تسجيل. تمام. طبعا طول ما أنت بتسجل تسجيل جديد بضلوا يعطيك اللون أحمر، أول ما توقفي بيعطيكي لون التراك الموجود عندك. طيب مساق تحرير. وهنا هيصير في عندي صوتين وفي عندي الصوت بصير بيكون شوية عالي. هي ديليت للتنتين مع بعض. عشان يوقف معي هذا الليفل اللي بيطلع معي وبينزل بحكي له هنا شيل الار وشيل الار. تمام. هاي وقفوا التنين هدول اللي هنا. بدي اشيل ميوت عن التقرير. طيب ديليت. هاي بالنسبة للتركات. ايش اشياء ضايل لازم نحكيها؟ طيب كيف بدي استخدم الساوند افكت انا؟ لو انا اجيت هنا خليني اجيب هاي الخلفيات. حكينا فهمنا ايش الفرق بين خلفيات موسيقية، مقاطع صوتية، مؤثرات صوتية. تمام. طيب خلينا نشتغل على التمارين. في عندي تمرين تحسين مستوى الصوت. خلينا نعمل تحسين مستوى الصوت بالأول. في عندي هاي الصوت اللي أنا عندي. خليني أشيل كل هدول. هاي ديليت. هاي not to all عشان ما يحفظ إشي. بدي أقول له هاي واحد حط لي إياها هنا في البرنامج. صاحبة صوت كتير عالي، فيها مشكلة هذا صاحبة وأعطوني إياه وحكوا لي ضبط الصوت فيه. بقدر إني أنا أجي على ديسيبل هنا وأقول له خفض لي الصوت. أنا طبعا ضاغطة وبروح في إيدي على جهة الشمال فهو بوطي لي الصوت. تمام. هاي طريقة، هاي كنترول زد. الطريقة الثانية من خلال إني أنا أروح على قائمة إفكت. طبعا هذا الكلام كله راح ناخذه لقدام. بروح على أمبليتيود وأحكي له هنا في عندي هارد ليميتر وأقول له خلي لي إياها يعني ليميت تو -6 ديسيبل. أكتر إشي بقول له هنا أبلاي. لو أنا إجيت هنا قلت له شغل صاحبة الجلالة هاي أبلاي. شايفين الصوت كيف عندي خفض الصوت على الآخر أو حط لي إياه بمستوى معين. طبعا بقدر أخفض كمان لو أنا حاسة الصوت عالي. صاحبة الجلالة نحاول أن نبحث عن المهنية الإعلامية. طيب خلينا ناخد هيك أنا عملت على تحسين مستوى الصوت. طبعا هنا مطلوب مني في عندي مقطع صوتي اللي هي الصوت والموسيقى، وفي عندي المطلوب. الموسيقى موجودة هنا والمطلوب موجود هنا. بقدر إني أسمع المطلوب هنا. خلينا ناخده مع البرنامج.
صاحبة الجلالة السلطة الرابعة في ثورة الأخبار واختلاف وجهات النظر. صرخة نفس الفكرة، صوت كتير عالي. شايفين طول ما الليفل عندي بيعطي أحمر معناه في إشي خطأ، ما إيش لازم يروح على الأحمر. بدي أقول له زغر أو قلل لي حجم الصوت بحيث إنه تصير الموجة موجة طبيعية عندي. بدي أتأكد إنه لعند -6 ما تتجاوزش -6 عشان ما يصيرش عندي اللون أحمر. تمام. طيب هذا بالنسبة للمطلوب. أو طبعا أنا هنا في عندي تكرار للصوت رح ناخده. طبعا أنا كيف بدي أشتغل المطلوب هذا المواطن للمسؤول. اللي هو الصوت مع الموسيقى. بدي أروح على المالتي تراك وأعمل مالتي تراك جديدة وأقول له هنا حط لي صوت البنت اللي بتحكي، حط لي الموسيقى. طبعا بعد ما أكون زبطت كل إشي، لو فيها أي أخطاء، لو فيها أي نويز، لو فيها أي إشي بتعيده البنت أو بتحكيه المذيعة، بدي أضبطه. طبعا بده يبدأ معايا بالموسيقى. تمام. بعديها تفوت عند البنت تحكي. وهاي هنا إيش حكينا؟ قلنا في عندي المحاضرة اللي فاتت في عندي خط اللي هو خط الصوت، وفي عندي خط البان. اتفقنا إنه خط البان هو اللي بيوازن بين الس- ال- السماعة اليمين والسماعة الشمال. خط الصوت هو اللي أنا بضغط عليها ضغطة وبحط نقطة، وكمان ضغطة في المكان اللي أحط فيه نقطة بنزل لتحت شوية. صاحبة الجلالة السلطة الرابعة في ثورة الأخبار واختلاف وجهات النظر. صرخة المواطن للمسؤول وصوت المسؤول للمواطن. التحديات كبيرة في ظل كثرة المؤسسات الإعلامية وضعف المهنية. طيب لما حكى الضعف المهني بدي أقرب شوية. قبل ما تحكي فيه بدي أحكي له قص لي إياها شوية. هنا هاي قصيت، جبت أداة الجازر هاي اللي هنا اللي هي زي أداة الشفرة عاملة. بدي أقول له في يعني رجعني على أداة الموف تول. تمام. هاي الموف تول، وأقول له بعدي أنت شوية لورا، خلي في وسع هنا. أحكي له برجع أحط الصوت نقطة وكمان نقطة وكمان نقطة وكمان نقطة. بدنا نتفق على 4 نقاط. ليش ال4 نقاط هدول؟ عشان أثبت هاي النقطة الأولى، وأحكي له أنت ارفعي لفوق، أنت لفوق شوية، وأنت بنفس المستوى اللي شغالين عليه. طبعا أنا ممكن إني أنا وأنا رايحة هيك تطلع إيدي لفوق شوية عشان أتأكد إني ماشي على نفس الخط. بضغط عليها وبضغط على الشيفت، بمشي لي إياها بنفس المكان. لو أنا طلعت لفوق أو نزلت لتحت حيخليها مكانها طول ما أنا ضغط على الشيفت. تمام. بسيب، بعدين بسيب الشيفت، بجيب هاي نفس الفكرة. أسمع. في برنامج صاحبة الجلالة نحاول أن نبحث عن المهنية الإعلامية وكيفية موائمتها مع الواقع. برنامج قبل ما تحكي برنامج كمان مرة بدي أعيد الحركة. برنامج كمل. وأقول له هنا كمان مرة بدي أقطع هذه وأقولها أنت بعدي لورا شوية، وبدي أجي على خط الصوت. كم نقطة بدنا نعمل؟ 1 2 3 4. هذه بتطلع لفوق وهذه بتطلع لفوق مع الشيفت عشان يكونوا بنفس المساحة. تمام. أسمع. برنامج صاحبة. اتفقنا ليش ال4 نقاط هدول؟ عشان تثبت النقطة هذه وتثبت النقطة هذه. هاي طبعا خليهم مع بعض. برنامج صاحبة الجلالة يأتيكم كل خميس في تمام 7 مساء، ويعاد الاثنين بعد موجز 4. تابعونا. طيب كلمة تابعونا بدي أعيدها بشكل يعني تابعونا تحكيها مرتين. لو أنا إجيت هنا وقلت له شايف هاي قص لي إياها، اعمل لي كنترول سي ووقف هان، يعني وقف على تراك 3 واعمل كنترول في، وبعدتها شوية صغيرة عن تابعونا الأولى. طلعوا تابعونا. تمام. ممكن أقرب على شوي. تابعونا. تمام. طيب خلصت. بدي أنا أحكي له الخط الصوت خلص. أنا بديش أحط 4 نقاط، بحط نقطتين لأنه هنا حتخلص. حبيت أنهي بدي أقول له من هنا هاي الصوت قص لي إياه في ديليت. ممكن أجي على هادي وأحكي له فيد أوت، يا إما ممكن أجي أحط كمان نقطتين هنا وأنزل هاي للآخر.
تمام. أنا لإني عملت فيد مرتين. تمام. ممكن طبعًا أكبّرها لقدّام شوية. سامعين كيف خلصت معي؟ طيب كيف بدي أحفظ هذا البرنامج كبرنامج طيب؟ قبل ما أحفظه كبرنامج بدي أحط مؤثّر صوتي. السلطة الرابعة في ثورة صرخة المواطن للمسؤول وصوت المسؤول للمواطن. قبل ما هادي أو بين هادي. التحديات قبل التحديات أقول له قص لي إياها شوية Q. sorry. صاحبة الجلالة، نحاول أن نبحث عن المهنة وضعف المهنة هنا مثلًا. كبيرة في ظل كثرة قبل التحديات التحديات كبيرة. باحكي له هنا حُط لي قص لي إياها. تمام. وباعدها شوية طبعًا راح يخرب أشياء عندي هنا بس مش مشكلة، أنا بدي أحط بس مؤثّر صوتي. بدي آجي هنا وأحكي له أعطيني مؤثّر صوتي. وآخُد أي واحد من هدول. باجي هنا طبعًا الMulti Track حتضلها شغّالة عندي. خليني آخُد هذه مثلًا مش مناسبة بس أنا بدي أضيّع وقت وأنا بادوّر على إشي مناسب. بدي أقول له Ctrl C وآجي على الMulti Track هنا وأقول له حُط لي إياه هنا Ctrl V. أسمع. للمواطن. تابعونا. تابعونا. مواطن. تابعونا. التحديات كبيرة. تابع للمسؤول وصوت المسؤول للمواطن. إمم. هي copy. هي Multi Track بدي أقول له حُط لي إياه V. تابعونا. هو ضلّه ماخد الnew من هناك. طيب بدي أقول له هنا copy to new ومؤثّر صوتي اللي هو هذا. بدي آجي على الMulti Track وأقول له حُط لي هذا المؤثّر الصوتي. التحديات كبيرة. تمام. ما زبط إني أعمل من هنا نسخ لمّا كنت في المؤثّر صوتي 50 لمّا أخدت هذا لحاله مثلًا. ما بينفع أحكي له Ctrl C وأنسخه هنا Ctrl V. تمام. بدي أروح أحكي له مثلًا لو أنا عجبني هذا بدي أقول له هنا copy to new يعني اعمل لي إياه كملف لحاله يصير كمقطع صوتي. طبعًا هو بيعطيني إياه ملف صوتي جديد بس يكون لونه أزرق على طول بصير لإني أنا واقفة عليه. باجي هنا على الMulti Track وبس باسحب اللون الuntitled 3 هذا باحطه هنا بصير عندي مؤثّر التحديات صوتي. كبيرة. تمام. طيب بدي أرجع هذا الملف مثلًا بكرة أعدّل عليه واتفقنا Ctrl Shift S بيحفظ لي إياه كملف مفتوح. هي browse مثلًا بدي أحطه بأي مكان. هي مثلًا هي 5 مثلًا هي test أو هي اسمي بدي أقول له save وأعمل له save من هنا. كيف بدي أحفظه كملف صوتي MP3 خلص خلصت أعتبر حالي file export multi track mix down بدي أقول له هنا enter session أو طلع لي السيشن كMP3. باجي باقول له مثلًا وين بدي أحطه. هي ملفات صوتية أو المحاضرة السادسة هي جاهز. هي مثلًا final أو أي إشي بدِك إياه. باكتب اسمي طبعًا هنا أو الاسم اللي أنا بدي إياه بدال 44 mix down وباقول له وين بدي أحطه اتفقنا وMP3 واحكي له هنا أوكي. بصير يصدر لي إياه هي يطلع لي إياه كملف صوتي. لو أنا إجيت هنا على جاهز المحاضرة السادسة جاهز راح ألاقي الملف كMP3 موجود عندي. تمام. هيك أنا حفظت الملف كملف صوتي
بقدر إني أرجع له بأي وقت. طيب بدنا نشتغل على إزالة النويز إن شاء الله المحاضرة الجاية عشان ما ضل وقت. ما بدي أطول المحاضرة الجاية إن شاء الله رح نشرح النويز، كيف بدي أشيل أي نويز من أي مقطع صوتي وأشتغل عليه إن شاء الله. تمام، يعطيكم ألف عافية.